السلام عليكم أحبائي الكرام. اليوم عندنا درس جديد إن شاء الله بحول الله. عندنا الدرس ديال اليوم اللي هو كيفاش نفرقوا بين A و A، c'est-à-dire يعني كيفاش نفرق بين هاد A و A اللي avec هاد l'accent. شتيها هاد l'accent grave ياك؟ شنو الفرق بيناتهم؟ داكور، غادي نعطيكم دو زيكزامبل. ليكزامبل الاول، prenons par exemple il a، غنكتبها بلون المغاير، il a par exemple une voiture. تنحاول نعطي أمثلة بسيطة باش كلشي يفهم. سي بون. اش من استعملت هنا؟ استعملت هاد الاولاني. سي بون تري بيان. داكور، هذا بروميي اكزامبل. دوزيام اكزامبل، باغ اكزامبل غادي نعطي واحد الجروب نومينال بحال اون، سمحوا لي على الخط، une machine à. شوف دابا غادي نستعمل هذيك اللي بلاكسون، شتيها تري بيان، à laver. بون يلا دابا غنشوفوا فين كاين الفرق. لاحظوا معايا بجوج هاد ليكزامبل. داكوغ، هاد ليكزامبل الاول مع ليكزامبل الثاني. شوف هنا استعملنا ا بلا اكسون، الثانيه استعملنا ا بالاكسون. يلا كيفاش؟ شنو الفرق بيناتهم؟ واخ دابا الفرق بيناتهم هنا، هاد ا اش كاين قبل منها؟ الا لاحظنا هاد ا قبل منها شنو جانا واحد لو برونون سوجي اللي هو il. برونون سوجي il يعني واحد السوجي فاعل الذي يقوم بالفعل. دونك الفاعل الفرنسية تنسبقوا الفاعل عاد تيجي الفعل من وراه، ماشي بحال اللغة العربية. اللغة العربية تيكون عندنا الفعل عاد تيجي من وراه الفاعل. هنا اللغة الفرنسية العكس، تيكون عندنا الفاعل هو الأول عاد تيجي من وراه الفعل. دونك إلا قلنا هاد أ بلا أكسون، دونك إلا كان قبل منها فاعل اش غيكون؟ هذا غادي يكون هو الفعل. دونك هاد أ نكتبوه هنا أ. شنو هي أ؟ أ هو واحد الفعل. داكا نقولو سي ان فيرب. تري بيان. واخا سيدي اش من فيرب هذا؟ اش من فعل؟ هاد الفعل تنسميوه لو فيرب avoir. C'est bon? C'est le verbe avoir. واخا سيدي دابا كيف ما تنعرفوا اي فعل تيكون عندنا تيكون مصرف واحد الزمان بحال اللغه العربيه. كيف ما تنعرفوا تيكون اما مصرف في الماضي ولا في المضارع ولا في المستقبل. سي لا ميم شوز بالفرنسيه. هنا هذا الفعل تا هو راه مصرف، ولكن اش من طون، اش من زمان فاش مصرف لي هذا مصرف في le présent de l'indicatif. Donc غادي نقولوا c'est le verbe avoir au présent de l'indicatif. Très bien. Voilà, احنا عرفنا. Donc c'est le verbe a, c'est le verbe avoir conjugué au présent de l'indicatif. Très bien. ولكن هاد a عرفنا بنا سي لو فيرب افوار في البريزون دو لانديكاتيف، يعني في المضارع. دونك افوار في المضارع في البريزون دو لانديكاتيف. ولكن ما عرفناش اش من بيرسون. شنو هي لا بيرسون هنا لا بيرسون يعني لو سوجي. هنا اش من بيرسون عندنا هنا؟ سي ان برونون بيرسونيل. مي اش من بيرسون علاش تصنف؟ نقولوا سي à la troisième personne
Très bien. À la troisième personne du singulier. Très bien. À la troisième personne du singulier. علاش قلنا du singulier دابا كيف ما تنعرفوا في les personnes دابا بالنسبه في la conjugaison فاش نبغيو نكونجوغيو surtout بالنسبه فاش نبغيو نكونوا des phrases تيكون عندنا le sujet تيكون عندنا le verbe يعني الفاعل والفعل. الفاعل تيكون عندنا على حسب لا بيرسون بحال مثلا انت انتي هو هي اتسيتيرا. يعني دابا بالنسبه للفرنسي سي لا ميم شوز je tu il elle nous vous il avec s et elle avec s. d'accord. هنا بالنسبه لي بيرسون تنشوفوا شنو هما حنا مسمينهم عطينهم التسميات. لا بروميير بيرسون بالنسبه انا نكتبهم لكم هنا باش تكونوا تتفرقوا بيناتهم. دونك عندنا بالنسبه للجدول ديال لي بيرسون لي برونون بيرسونيل اكزاكتومون. سمحوا لي ما عنديش دابا حاليا بوغ لو مومون مسطره غادي نسطر غير بيدي. دونك غادي نحاول ندير هذا الجدول باش تفرقوا بين لي بيرسون. علاش كتبنا بالضبط هنا لا troisième personne du singulier. d'accord. بون غادي نقسم هذا على جوج. داكوغ. هنا غادي نكتب بالنسبه هنا غادي نكتب بالنسبه لهم لي بيرسون. شحال بيرسون عندي pour les personnes عندي 3 personnes. غنكتب كاين عندي première personne عندي deuxième personne وعندي troisième personne. c'est bon. هنا كاينين les personnes اللي في singulier. فاش نقولوا singulier هنا تنهضروا على le nombre. c'est bon. le nombre العدد ديال الافراد. هادو الافراد وهذا العدد ديال الافراد هادو فاش يكونوا الافراد ديالهم singulier وهنا تيكونوا pluriel يعني تيكونوا متعددين تيكونوا بزاف ماشي غير هنا تيكون غير فرد واحد يعني singulier فرد واحد. هنا تيكونوا pluriel يعني تيكونوا جوج فما فوق يعني تيكونوا بزاف. سي بون. هنا لا بروميير بيرسون دو singulier هي اشنا هي le je. c'est bon. première personne du singulier il y a je. alors première personne du pluriel maintenant هنا تنهضروا ماشي على السينغولير ماشي فرد واحد تنهضروا على بزاف ديال الافراد. هما لا بروميير بيرسون مي سيت فواسي في البلوريال اللي هي nous. c'est bon. très bien. alors deuxième personne la deuxième personne هنا la deuxième personne du singulier هي tu انت. c'est bon. alors le pluriel ديال tu هي vous. c'est bon. c'est la même chose troisième personne du singulier اللي هي إما تنقولوا هو il أو هي. je m'excuse c'est elle. c'est bon. هي أو هو. d'accord. donc il ou bien elle. ردوا البال هنا ما كتبتش اس ولكن دابا البلوريال ديال il ça veut dire هو هم أو هن. donc c'est la même chose غادي نكتب il mais cette fois-ci avec s ou bien elle avec s. c'est bon. donc هادي باش نعرفوا اش من بيرسون اكزاكتومون اللي عندنا هنا. دونك الا جينا نشوفوا هاد اش قلنا c'est le verbe avoir conjugué au présent de l'indicatif à la troisième personne du singulier. غنمشيو لا troisième personne du singulier اش غنلقاو il. donc هاد تتمشي ليا مع il ou bien elle تنقولوا il a ou bien elle a. فاش نبغيو conjuguer le verbe avoir le présent de l'indicatif à la troisième personne du singulier يعني خاصنا نصرفوا في il ولا نصرفوا في elle في هاد لي بيرسون هادو بجوج. c'est bon. وغادي تعطينا il a ou bien elle a. c'est bon. نقدروا نزيدوا حتى واحد لو برونون هنا اللي هو on. c'est bon. هذا غادي نشوفوه من بعد ان شاء الله. c'est bon. alors دابا غادي نشوفوا هاد شنو هي هاد ردوا البال هنا كيف ما قلنا قبل منها كاين لو سوجي. هنا اش كاين قبل منها واش كاين واحد لو سوجي ما كاينش سوجي هنا
إلا كان السوجي فين هو لو فيرب دونك فين ما تيكون عندي السوجي تيكون من وراه فيرب اوتوماتيكمون هنا ما عنديش السوجي وما عنديش فيرب دونك هذا سي با ان فيرب هذا واشنا هو اش قبل منه واش كاين ان نون سي بون هذا سي ان نون اون ماشين آلة سي بون ماشين آلة دونك اون ماشين سي ان نون وهذا جات من وراه اوتوماتيكمون سي با ان فيرب الوغ اشنو غنقولوا ليه اش غنقولوا ليه هاد اللي تتكون باكسون تنسميوها اون préposition. C'est bon? C'est une préposition. D'accord. Cette préposition, اشنا هي دونك بريبوزيسيون تساعدنا باش اننا نكملوا هذا لو نون بغينا نقولوا هذه الاله ديالاش راه ديال الغسيل سي بون آلة الغسيل دونك هنا باش نزيد هاد ديال الغسيل زدتها على l'aide de ce mot c'est bon هاد ستي مو اللي هو لا بريبوزيسيون سي بون يعني تتساعدنا باش اننا نكملوا واحد لو نون ولا نكملوا واحد لو فيرب اكزاكتومون ولا المهم نكملوا شي حاجه نكملوها سي بون دونك علاش نسميوها اون بريبوزيسيون تتساعدنا باش نكملوا شي حاجه سي بون هاد البريبوزيسيون كيف ما تنعرفوا لي بريبوزيسيون تنقولوا بانهم سو سون دي مو انفاريابل كيفاش سو سون دي مو انفاريابل هاد مو انفاريابل يعني ما تيتبدلش ليا ما تيتبدلش كيفاش ما تيتبدلش انا نعطيك اكزامبل دابا خذوا هذا الفيرب دابا هذا غادي يتبدل ليا كيفاش يتبدل ليا غيتبدل اسافوار لو طون اي اسافوار لا بيرسون يعني الا بدلت لو طون مثلا هنا كاين في لو بريزون دو لانديكاتيف هذا في المضارع الا بغيت نبدلو الماضي لو باسي باغ اكزومبل غادي نبدلوه مثلا في الباسي اش غادي تولي عندي واش تبقى عندي ما غاديش تبقى غادي تبدل لي تولي من غتحول من ل او سي بون في الباسي كومبوزي سي بون ولا في l'imparfait par exemple l'imparfait c'est un temps de passé aussi نقدروا نديروا avait سي بون نقدروا نقولوا il avait سي بون avait مزيان il avait ولا في الفيتور غادي يولي عندنا aurait c'est bon aurait ou j'aurai tu auras il aura nous aurons vous aurez il aura c'est bon je m'excuse هنا غادي تكون aura je m'excuse aura c'est bon donc من عاد في البريزون في الباسي نقدروا نقولوا a eu نقدروا نقولوا avait à savoir حيت عندي الباسي كومبوزي و l'imparfait بجوج تيهضروا ليا على الباسي بجوج ce sont des temps du passé alors que aura c'est un temps du futur يعني المستقبل c'est bon donc هاد le mot تيتبدل à savoir le temps et à savoir la personne إلا كان عندي مثلا هنا عندي il a إلا بدلت il بجو اش تولي ليا غتولي جي تتبدل هاد سي بون دونك هنا فين تنقولوا هذا سي ان مو هذا سي ان مو فاريابل يعني تيتبدل ليا à savoir le temps et à savoir la personne mais هنا هاد لا بريبوزيسيون واش تتبدل حتى هي ما تتبدلش داكشي باش غادي نقولوا سي ان مو invariable c'est bon c'est un mot invariable كيفاش invariable يعني c'est-à-dire qu'il ne peut pas changer c'est bon ou bien je m'excuse qu'il ne peut pas être changé qui ne peut pas être changé c'est bon alors نعطيو des exemples اخرين باش تحاولوا تفهموا par exemple
انا نكتب لكم اون فراز اللي فيها بجوج باش تفهموا. غنحاول نزديهم بجوج، فهمتي؟ دونك غادي نحاول ندير الى هاد لا بروميير ا راه فيرب. علاش؟ حيت قبل منها اش كاين؟ قبل منها كاين لو سوجي. سي بون، تري بيان. فيرب الى اشنو عنده؟ الى اون ماشين. دابا الدوزيام ا غادي تكون هي لا بريبوزيسيون ا laver. Là, une machine à laver. C'est bon? Donc, la deuxième هذه شنو كاينه؟ C'est une préposition اللي تتساعدنا باش نكملوا هذا لو نون. آلة للغسيل. C'est bon? نتمنى انكم تكونوا فهمتوا معنا الدرس ديال اليوم. alors نتلاقاو في درس اخر ان شاء الله. موعدنا لا سيمين بروشين ان شاء الله. عليكم الله.